ازيكم؟ أمريكا دولة محتلة. هذا الكلام ليس كلامي ولكن كلام المرشح الرئاسي دونالد ترامب، اللي قال إن في عهد بايدن تحولت الولايات المتحدة الأمريكية إلى دولة محتلة. هو يقصد طبعا الحزب الديمقراطي اللي منه كاميلا هاريس المرشحة أمامه في الانتخابات الأمريكية. هو قال إن الهجرة غير شرعية جعلت الولايات المتحدة الأمريكية دولة محتلة. وهو طبعا يعني موقفه واضح من الهجرة غير شرعية والهجرات للولايات المتحدة الأمريكية. وهو تعهد إن هو في حال فوزه إن هو هينهي هذا الموضوع ويغلق هذه الأبواب التي يعني يدخل منها المهاجرون إلى الولايات المتحدة الأمريكية. يعني هذه مشكلة بتؤرق بلاد كثيرة إن يكون في مهاجرين غير شرعيين